مش احنا طلعنا معفنين يا مصريين؟ المصري ما يعرفش ياكل، والمصري معفن ما يستحماش، وجزاء الاحسان الا الاحسان. المجوس الهكسوس ساعة ما احتلوا مصر احتلونا ازاي؟ كنا امنين مستقرين، كنا اعظم امبراطوريه في التاريخ. جونا متسللين واحد ورا واحد، لاجئ مقطوع جعان جربان. فضلوا لغايه لما مسكوا الحكم في مصر، طلع منهم فرعون اللعين اللي قال انا ربكم الاعلى. اخواننا السوريين دول عاملين زي الوطواط، تمسكهم الوطواط ده تمسكه وطير كده نجس، تمسكه تتنجس. السوريين نفس القصه. طلع واحد سوري في المطار يقول انا نمت مع اخت صاحبي وامه ومرته وجاب العيله كلها في المطار، وانا دي جيت تاني يا مصريين وعاوز راجل فيك يا مصر. والتاني طلع يشتم في رئيسنا كل شويه، والتالت طلع يقول يا جربانين يا معفنين يا موسخين، علمناكم النظافه وعلمناكم الاكل والشرب. انت تعلمنا النظافه وتعلمنا الاكل والشرب يا حفيد الانجليز يا نطه انجليزيه. احنا احفاد الملوك، احنا اللي نستاهل يا ولد، احنا اللي نستاهل يا حبيب. احنا العرب دي انا قلتها، العرب دي تناعى على قفيده، تنجس زي الطهر وتعليه زي توطيه. احنا اللي نستاهل يا حبيبي، اللي فتحنا لك بيوتنا فتحنا لك دولتنا. لو حطيناك في سلك شايك زي اللي رموك على الحدود وفي البحار كنتش تتكلم، كنت تعرف مقامك ان انت رخيص، بيحت ارضك وبيحت وطنك. وجيتنا لاجئ جربان مقطوع خايف، حملناك بعد ربنا وفتحنا لك قلوبنا قبل بيوتنا، وفي الاخر تشتمونا وتهزقونا وتشتم رئيسنا. احنا معفنين، احنا ما نعرفش ناكل، احنا احفاد الملوك اول امبراطوريه في التاريخ. بس احنا اللي نستاهل يا حبيبي، ايها السوري ايها اللاجئ، احنا اللي نستاهل، احنا اللي نستاهل، اقسم بالله العظيم احنا اللي نستاهل. نبقى عارفينك زي الوطواط نجس تناك على قفيدك، تفضل تملحس لما تمكن ونجي لما نقول لك اتفضل بلدك ارتاحت، روح عمر بلدك وخليك راجل وقف جنب دولتك. تشتمنا وتهزكنا، احنا معفنين، احنا بتاع فسيخ. اكل الملوك الفسيخ ده تعرفش تاكل انت، واللي ياكل فسيخ احسن من اللي يبيع دولته واللي يبيع وطنه. احنا ناكل فسيخ ما فيهاش حاجه، اكل الملوك واكل البشوات. انت ما تعرفش تاكل اللي بعت وطنك. لو وقفت على الدبابات والطيارات تقول الطياره اللي بيع دبابه للبيع، وذبحتوا في سوق النخاسه، اخذت اسرى وسبايا وعملوا لكم حقل تجارب، دمرت دولتكم. جاي عايز دمرنا احنا التانيين. بس احنا كلمه اقولها لكل مصري، احنا اللي نستاهل، عشان احنا طلعناها من بقنا وخدنا 10 مليون او 12 مليون لاجئ مقطوع جربان جعان معفن، وفي الاخر نقول له اتفضل ايها اللاجئ على بلدك. لا، عاوز ياخد دعايه على الطريق بثلاثه، عايزين يحكمونا على الطريق، عايزين يحكمونا وعايزين يعملوا كل حاجه فينا. بس احنا اللي نستاهل، احنا بس ده اصل المصري جاي ربنا قال ادخلوها امنين. بس الوقت يا سيدي يا رب استغفرك واتوب اليك يا سيدنا رسول الله، ما حدش عنده اصل، ما حدش يحفظ الجميل. اقسم بالله الجميل تعمله في كلب ولا تعملوش في واحد سوري او عربي او لاجئ من العرب. ده جزاؤه يترمي في الجبال او يتعمل له سلك شاي او يغرق في البحار، ان هو اللي يستاهل. دمر دولته وخلاها فريسه الكل من هب ودب. عايزين كلنا بمرمرمين كده، عايزين كلنا باجواءنا وسمائنا ودولنا لاجئين فلاجئين، هنحافظ عليها غصب عن اي كلب في العالم وهنحميها. واي لاجئ لازم يطلع بره، لازم يطلع بره، مش هننضف ولا نكون رجاله مسلمين. جانا الهدر والشابو ومش اولاد تزوكس، كل الحاجات اللي كانوا يعملوها عشان يشغلوا دولتهم اتنقلت المصانع دي عندنا. كنا نعرف الهدر ولا الشابو ولا الزوكس ولا حاجات مخلقه، جابوها لنا اللاجئين دول وخلونا وباء. ده احنا عندنا سياحه يا اولاد، يا اخواننا، ده اقسم بالله يعملوا عمايل في المدن، مسيطرين على قرى صاحيه ومدن صاحيه ومناطق شعبيه صاحيه مسيطرين عليها. لازم كله يرحب عشان نبقى رجاله وننضف. على الطريق بالثلاثه نادين واحد، راجل بسيط من الصعيد. انا ما اخافش من اي حد في العالم، اقوى دوله في العالم ما اخافش من، عارف اخاف من مين؟ من اللاجئ. من اللاجئ هو اللي يخوف. انما انت ما تعرفش دي ايه، ما تعرفش دي منين، ما تعرفش توجهه ايه. لازم ننضف وكل واحد يروح بلده. ومتشكرين يا السوري يا نطه انجليزيه، احنا انتوا علمتونا النظافه، بس احنا ولد اللي نستاهل ولا تعريف.